مع المية يا سلام. سمكة قرش ها؟ في ايه؟ ها؟ أنا جاي لك. لا، اوعى تنزل عليا تفطسني. ونسديج ده انت اللي عملت الزعنفة تخوف بيها القراصنة وانا بستحمى. بص، سفينة. عموما أنا معايا اللي يقدر يقرب لك شكل السفينة. أيوة كفاية كده قوي. دي سفينة اسبانية. الحق، سفينة تانية. لا، دول القراصنة الإنجليز. في سفينة قراصنة جاية علينا. جهزوا المدافع. على يميننا. اوه، اليمين هناك. اوه، استعدوا لضرب النار. جهزوا سلاح المدفعية المضاد. حاضر، تمام يا كابتن. استعدوا. برافو. لا. كل القراصنة يطلعوا السفينة وياخدوا الذهب. أنا هعلمك من هم الأسبان. وانا هعلمك مين هم الانجليز. الظاهر انك ما تعرفش يعني ايه حرب. 1 2 الظاهر انهم عايزين يدوقوا سمكة الاسبانية. طيب انا هدوقك بقى مخدتي الانجليزية. مخدة. ونربط كده كويس. اها، ودلوقتي نجمع الغنايم. يا رجالة، الدهب بقى ملكنا خلاص. والمقالة دي كمان فشلت. دول الأسبان الظاهر واجهوا متاعب كبيرة. هعرف كل حاجة دلوقتي. أهلا أهلا، ازيكم؟ الرحلة كانت كويسة. رحلة سخيفة. القراصنة اللصوص هجموا على سفينة الجديدة وخدوا كل الذهب اللي كان معايا. يعني وهجموك بعيد عن الجزيرة دي. ايوه بالظبط في الحتة دي. عرفتها، دي جزيرة البحيرات، جزيرة روبنسون. اسمع، أنا هساعدك وأرجع لك الدهب لو ساعدتني وكشفت تزوير روبنسون وبقيت أنا محرر نجم. ايوه بس ازاي؟ هنستولى على الجزيرة. يعني غزو. هغزو جزيرة البحيرات وارجع مجد اسبانيا. استنى، خدني معاك. جاكوت، الانجليز دول بيعملوا حاجة. اها، شايف؟ بيرسي سرق سفينة مليانة دهب كتير قوي من ورا بحري. وده يضايقني جدا ولازم اسرقه منه حالا. كابتن. يا وانا هقدم بسرعة. دي جزيرة البحيرات. الأول نسر الإنجليز وناخد الذهب. وبعدين بقى تخلصني من روبنسون. انا هغزو جزيرة البحيرات واضمها لمملكة اسبانيا. ماله، اعمل اللي انت عايزه. هنحتفل النهاردة يا رجالة بالذهب. تعال يا كابتن وقوم في الدهب.
يا امسكهم. إلى القتال يا رجال. ودلوقتي اسمعوني كلكم، هنمشي على حسب الخطة دي. روبنسون هو البند التاني في الخطة ولازم نلاقيه. ومين الكابتن هنا؟ أنا ولا أنت؟ يا ترى أنت دخلت مدرسة الكابتن؟ لا يا ترى تعرف تصرخ على ظهر سفينة كبيرة؟ لا طبعا لا. يا ترى عندك خوذة فوقها ريشة كبيرة لطيفة زي دي؟ ما تريشتش. يبقى أنا الكابتن هنا، وأنا بقول إن القراصنة الفرنسيين هم البند التاني في خطتنا. فهمتوا ولا لأ؟ اخرج واجهني يا كابتن بيرسي. نتعرف في فرصة أحسن من كده. الحقونا. قولي لو ما عندكوش مانع، الذهب ده ملكي طبعا وهاخده ليا تاني. ده شيء يسعدني جدا. لحد دلوقتي خطتي ماشية بنجاح هايل. يا ترى ايه البند الثالث في الخطة بعد القراصنة الفرنسيين؟ هشوف. روبنسون هو البند الثالث في الخطة. اقفل بقك ده قبل ما تثير اعصابي. البند الثالث هو غزو قرية الإفريداي فورا. الكل في واحد. ورينا بقى هتعمل ايه يا روبنسون. مين يحب يدوم مربة المانجا اللي عملتها؟ عزيزتي يا زهرتي العاطفية الرقيقة، انت كويسة؟ مفيش غير واحد بس هو اللي عمل فيا كده. انت اللي رميت كرة الجولف دي. انا هروح ادور على الكرة الاول وبعدين ابقى اجاوبك من بعيد عشان ابقى في امان. خلاص مباريات الجولف انتهت، يلا بينا نساعد روبنسون ونلاقي معاه الكورة. ايه دول؟ زوار. اهلا بيكم في قريتنا المتواضعة. يا ترى في اي خدمة تحبوا اقدمها لكم؟ خد اعلن ان جزيرة البحيرات بقت باسم الملك تشارلز ملك اسبانيا. اعتبر نفسك في بيتك. ايه اللي بيحصل؟ فين روبنسون؟ هو البند الرابع في الخطة. عموما خلاص احنا هنلاقيه. دول مع جرامبستون. ازاي بقى اتخلص من جرامبستون ده والجنود الاسبان؟ استنى يا روبنسون، ده احنا. تيوزداي دول جيمي الصغير، بتعملوا ايه هنا؟ جينا وراك علشان ندور لك على كورتك. وفي حاجة كمان، الجنود الأسبان بيسألوا عنك في كل مكان، وأثروا القراصنة الإنجليز والفرنسيين، إلا أنا طبعا. لازم يمشوا من هنا. بس استنوا، انا هتصرف معاهم. تعالوا ورايا. طريق تاني احسن. بس انتوا وعدتوني انكم تمسكوا روبنسون، وادي ذهبكم رجع لكم وانتوا لسه ما مسكتوش روبنسون. هنمسكه في الوقت اللي نحدده احنا. ازاي؟ مين؟ روبنسون؟ انت كنت فين؟ ده احنا عاملين حفلة ترحيب للأسبان. دول لطاف جدا ما عدا جرامبستون طبعا. دي حفلة ترحيب؟ استنى، الاسبان دول عايزين يستولوا على الجزيرة، لازم تطردوهم. نطرد الأسبان؟ مش ممكن نعمل كده. احنا دايما كرمة مع ضيوفنا، وسترداي مستحيل يوافق على الكلام ده ابدا. شكرا ونسداي. امتى هتقبض على روبنسون؟ كفايه قعاد وشرب واكل بقى، ويلا دور لي على روبنسون. كده هتزعلني منك. ابعد عن وش السعادة. زي بعضه. اسمع، سلم لي الجوابات دي كلها للملك تشارلي ملك اسبانيا وبسرعة يلا. فين صاحب الجلالة؟ عند الكورة دي.
ابعد عني. ايه ده؟ اللي بيحصل ده كتير قوي. المكان ده خطر جدا. يا ريت تكون جايب لي اخبار تعدل مزاجي لاني متضايق قوي النهارده. انت ما تعرفش قد ايه عباية الملك صعبه قوي. يا صاحب السمو، عايز ايه؟ رسالة. رساله لي انا؟ وريني. صاحب الجلاله، اتمنى ان تكون معنا على جزيرتك الجميله، فلتزرنا في اي وقت. سانتا ماتادور. انا في اجازه رسميه من دلوقتي. هروح اخيرا للشاطئ، ايه رايك؟ جميل يا جلالة الملك. يلا بسرعة، اسكت رجعوا لي سفينتي زي ما كانت بالظبط. ايوه، عشان احنا عايزين نقبض على روبنسون. أنا زهقت منك ومن روبنسون، لازم تعرف إن كل ده ما يهمنيش. عارف، بس الاتفاق اللي بينا كفاية، التفاصيل دي مش مهمة بالمرة، الملك زمانه جاي دلوقتي. طيب واتفقنا، انا كمان عايز روبنسون. مفيش فايدة. ادي السفينة رجعت جديدة وجميلة جدا. لا ننسى، المفروض في مسمار يندق هنا، انا هدقه واتعلم مني. شفت عملت ايه فينا؟ استنى عليا لما تقف في ايديا. تعالى استنى. شوطة جميلة جدا يا جيمي. ازيكم يا جماعة؟ روبنسون، اخيرا مسكتك ومش هتهرب مني ابدا. انت مسكته ازاي يا سيد ديرسي؟ انا كنت ناوي اديله درس قاسي جدا، لكن كفاية عليه يفضل متعلق كده. لا، انا اللي مسؤول عنك، لسه الشغل ما كملش، مش ممكن تمشي. ارجع هنا تاني. حد ينقذني ارجوكم، انا مش قادر اوصل لصوابع رجلي. هاي، ممكن تنزلني لو سمحت؟ انا هفك لك الحبال، يعني تعاون متبادل. فكرة كويسة. التعاون مطلوب، بس نزلني بالراحة. هو ده التعاون؟ افتكر كده، ولو اني مش فاهم يعني ايه كلمة تعاون. أخيرا وصلت. كابتن، صاحب الجلالة. كابتن، صاحب الجلالة، أهلا بيك. اهلا. ما تهتمش بيا. مين الشخص الرفيع ده؟ ده اللي ساعدنا في الاستيلاء على الجزيرة واسمه جرامبستون. اسبانيا تدين لك بالولاء يا شرمبستون. تقبل سلامنا الملكي. ألف شكر، مع السلامة. ما تتصلش بينا لما نعوزك، هنبعت لك. وبالنسبة لك يا كابتن، لو كنت فعلا هتقدر تبعد عن الملل فأنا هرقيك فورا. أوعدك بالبهجة يا صاحب الجلالة، لكن تحب تاكل وجبة خفيفة وسريعة الأول؟ وجبة خفيفة ليه مش وليمة كبيرة؟ لأن الإفري دي هيعملوا لنا وليمة كبيرة الليلة يا مولاي. هايل، أنا مبسوط كتير. وروبنسون، أنا هوريك شغلك. الخطة مش ماشية كويس. ممتاز. وبعد الأكلة اللذيذة دي هوريك القراصنة اللي مسكتهم بالرغم من مقاومتهم الشديدة، لكن احنا ما خفناش أبدا، ورغم سيوفهم الحادة ومدافعهم الضخمة قدرنا ندخل قلعتهم، وأنا بنفسي كسرتهم بإيديا دول. ايوه، لكن اوعى تنسى، انت عملت معايا اتفاق تستولى على الجزيرة وناخد روبنسون. مش من الذوق انك تقاطع كلامي بالطريقة دي. لا، انا جعان جدا. سامعين؟ ده صوت معدتي فعلا. هو انت معاك اكل؟ لا، ومش قادرين نجيب مفتاح القفص كمان. امال انت جاي ليه؟ جاي عشان تغيظنا؟ خد دي وحاول تغير شكلك وبسرعة. انا مش فاهم حاجة ابدا. لكن يا صاحب الجلالة مفروض تقف بعيد عنهم، لان القراصنة دول خطرين جدا. ايه ده؟ انا مش
مش فاهم حاجة. انت مسكت ستات دول وجاي فرحان بنفسك قوي. دول شكلهم مش طبيعي، مش ستات. ما عندكش ذوق. كابتن من فضلك خلي عندك ذوق، انت كده هتزعلني منك خالص. اقسم لك يا صاحب الجلالة دول كانوا قراصنة ومتوحشين، ولا يمكن التانيين هربوا. افتح القفص ده. متشكرة. اعتذر بالنيابة عنه يا مدام. مدموزيل من فضلك. شيء جميل خالص. ها روبنسون ازيك؟ سمعت ان ملك اسبانيا موجود على الجزيرة بتاعتنا. ونزداي انت لازم تساعدني في طرد الاسبان دول من هنا. لكن دي حاجة مش قانونية يا روبنسون، قوانيننا بتحتم كرم الضيافة. ده صحيح. اسف يا روبنسون، دول ضيوفنا ولازم نستحملهم. طيب حاضر هسمع الكلام، لكن على الاقل قدم لي خدمة واحدة. ايه هي؟ تسيب المكان ده لحد بكرة. هسمع كلامك وانفذ كل اللي انت عاوزه مني. طب والعزومة مين اللي هيحيي الملك؟ دي بقى هتبقى مهمتي أنا. إحنا الإنجليز شعب كريم ومتحضر جدا، خصوصا لما يكون في هدف هنحققه. يا عيني على الرشاقة. أنا طاير. الرقصة جميلة بس مؤلمة. ايوه انا فهمت دلوقتي، الستات دول هم القراصنة. انا اتأكدت. شكلك بيزعجني. اسمحي لي اعبر لك عن اعجابي بجمالك يا انسة. ممكن احييكي؟ وقت الرقص خلص لو سمحتي. أظن كفاية بقى كده، ده ميعاد الوليمة في القرية، يلا بينا على هناك. استنوني. لا مفيش اي حد هنا. شوية ديكورات وبس. أنا طول حياتي الملكية عمري ما اتعزمت وما لقيتش حد يستقبلني. بصوا في افراد من القرية جايين. بقالنا لحظات مستنيين، بقى هو ده الترحيب اللي بتقدموه للملك اللي هيحكمكم؟ أنا عايز اعتذار منكم ليا دلوقتي حالا. نقدم بالغ الأسف لصاحب الفخامة. الافري داي بقت لهجتهم غريبة. جابوا وراهم. امسكوهم. دول زعلانين قوي. خلاص مشيوا. بقى هو ده الترحيب اللي وعدتني بيه يا كابتن؟ ها؟ أنا آسف يا جماعة، بس الوليمة هتتأخر شوية. أو الأصح إن العزومة مش هتتعمل يا سيادة الملك. قرويين طيبين والقراصنة أسرة، ده أنت كذاب كذب. تحياتي. انا كنت عارف ان روبنسون ورا كل اللي حصل. اهل القرية مش مستعدين يبقوا اسبان، ايه رأيك بقى؟ من غير عنف، نزلني بس والجزيرة كلها ليك أنت. هنزلك حالا يا فندم. لا. ورنتي اتطربت شوية. عموما كسرنا الملل، نرجع بقى للمعسكر. استنوا. لا بتضحك، انت لسه في ايديا. استنى. لازم تقبض على روبنسون، ما توقفش ساكت، ده اتفاق بينا. انسى حكاية روبنسون خالص. فين جنودي؟ يلا اتحرك بسرعة، لازم نمشي من هنا حالا بسرعة. ممتاز يا بيرسي. وانت كمان كنت هايل يا جوليه، بس للأسف أخدوا مننا الذهب اللي سرقناه منهم. بس دول خدوا الذهب منك انت مش مننا احنا. مش معقول. كان المفروض الملك وهو بيرقص مع القرصنة ياخد باله من ذهبه. دي كارثة كبيرة قوي، بس أنا عندي خطة هايلة. نجيب تعزيزات من أسبانيا ونقتحم بيها الجزيرة، بس المرة دي ناخد روبنسون الأول. اسمع بقى، أنا مش عايز أسمع أي كلمة، لا عن الجزيرة ولا عنك ولا كمان عن روبنسون، فاهم؟ وصلنا الجزيرة المهجورة يا كابتن.
الجزيرة هادية جدا. دي سفينة اسبانية. بص للمدفع اللي معاهم. ايه ده؟ دول هيضربوا طلقة. بسرعة الحق السفينة دي، هم هيقولوا لك ان روبنسون مش لوحده على الجزيرة. مش لوحده؟ ده مفيش حد معاه خالص. مفيش معاه غير قصته وبس. اكيد طبعا عملت عملة زعلت الاسبان دول مننا. هبعت له قصة. لا، رمية جميلة، يلا بينا على نيويورك. كابتن جوليه ارجع لي هنا، احنا اللي سرقنا الدهب ده الاول. كده رجعت الجزيرة لطبيعتها.